كتاب الله أحيانا، كتاب الله أحيانا، وبالتوحيد أوصانا، وبالتوحيد أوصانا. ففي قرآننا نور، ففي قرآننا نور، يضيء ظلام دنيانا، يضيء ظلام دنيانا. سوى القرآن لا نرجو، سوى القرآن لا نرجو. شريعته لنا نهج، شريعته لنا نهج. وفي آياته إبر، وفي آياته إبر، وأحكام بها ننجو، وأحكام بها ننجو. يحذرنا من الشر، يحذرنا من الشر، ويدعونا إلى الخير، ويدعونا إلى الخير. وبالطاعات يأمرنا، وبالطاعات يأمرنا، وبالإحسان والبر، وبالإحسان والبر. إلى القرآن نحتكم، إلى القرآن نحتكم، وبالإسلام نعتصم، وبالإسلام نعتصم. كتاب الله وحده